اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا صل على محمد وآل محمد. أشهد أن محمدا رسول الله. رسول واسم الرسول. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا مولانا أمير المؤمنين وأبناء المعصومين بالحق حجة الله عليه وعلى أولاده صلوات الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره. وصل يا رب على محمد وآل محمد وإلى محمد المصطفى وعلي المصطفى وفاطمة الزهراء والحسن المجتبى والحسين شهيد كربلاء والأمة المعصومين من درجة الحسين وأمواتنا جميعا وبالخصوص سيد مولاي أبو عبد الله الحسين رحم الله. نقرأ الفاتحة من قبل الصلوات على محمد وآل محمد. الله صل على محمد وآل محمد.